Hello، كاين عباد ما قاويت فاتحين page باسمي في فيسبوك. انا ما page ما والو، اللي حاب يقابلك عرف انستا وجوعي من واحد قابل خسر. بالك كيما ولينا نهضروا على الناس وامورات هكا، هيا خلاص بطلنا، مش راح نزيدو نهضروا على الناس. في الدار كاين الناس، خرج تلقى الناس، في الحوانت كاين الناس، خلاص انا راح ندورها منتجات اليوم برك. واحد المرة جاء يوم السوق في أيام الأسبوع. الدور في السواق. رحت لطرابندو في الدخلة برك، سمعتهم يقولوا تريكوات original ب100,000 برك، original. المهم اللي قاعد يبيع هذاك قاعد يقول تريكوات original ب100,000 برك، الزوالي يلبس وجارو يغير منه. دخلت بين الغاشي لقيت هذا التريكو الاسطوري مكتوب سوب مام، تلبسو تولي مضحك. هي هي هي. السيد اللي كان يبيع فيه كان لابس كاسكيطة من اللي راه يبيع فيهم اسمها سوبروم، تلبسها تحسب راك في روما. اني لابس تريكو هذا على بيها وليت مضحك هكا. زدت دورت مني لقيت واحد من الزبائن هز تريكو يشوف فيه اسمه سوبر مي، شغل كان سوبرمان سبايدر مان باتمان، حب هو ثاني يولي سوبر مي dude. او هذا التريكو لازم السوق الجاي يردو. وكاين واحد السيد يقول له بشحال هذا التريكو، صوته ما يتسمعش غير انا سمعته من لا جاي قدامه، كيما كيسكن في البيس وواحد يقول كاين هنا وما يحبسلوش. المهم هذا كان لابس تريكو مكتوب فيه سوبرام، سما تاع la soupe la sauce، بالك فوكا الجوع. المهم وبوب بوب بوب هي كانت الشمس وغير تريكوات اللي لونهم بالابيض بزاف وفيهم الاحمر، عيني تفوكات منهم. خرجت من الغاشي زدت هبطت لتحت نحوس بالك لقيتها اديداس، ومن بعيد لمحت basket فيها هذوك التلت ريشات تاع الاديداس. رحت نجري بالك نلحق انا الاول، لقيت واحد هزها اسمها دويدوس. هاي جبت التليفون وترجمت الكلمة هذه، خرجت لي معناها مجنون بالبرازيلية، يسمى تلبسها يولي رجلك مجنون. على بها البرازيليين يعرفوا يلعبوا كرة القدم مليح خير من الدول الاخرين. بصح تريكو اسطورية، ماشي غير تلبسو برك، تلبسو يعطيك l'inspiration. المهم والتليفون في يدي ياك جبتو باه نترجم لكم الكلمة هذه اللي بالبرازيلية، ايا boum تسرق لي التليفون، واللي سرقو اختفى بين الغاشي. شغل ما كانش كيفاش دخل طراباندو ما ترجعش بحاجة ناقصة. رحت باه نشري تليفون جديد، دخلت لهذاك اللي يبيع التليفونات والتلفزيونات، هو كان كاتب solde 50%، يسمى حاجة تاع مليون تديها ب500. انا على جال هادي دخلت له في المقام الاول، قود هادي المقام الاول. مع الدخلة لقيت تلفزيون كبير ب800 سامسونج او سما سونج، يبان normal اذا حطيته في الصالة وجاكم الضياف مش راح يفيقوا لها الكتيبة، اصلا هي صغيرة déjà ما يكونوا مشغولين بشرب القهوة والحوارات مع العائلة. المهم رحت لمول الحانوت قلت له اذا كاين تليفونات، قال لي بقى لي واحد اصلي. قلت له وريني نشوف، قال لي واش هو فيه problème برك. قلت له ال batterie طيح ليه ليه، قال لي اواه. قلت له فيسبوك ما يدخلش، قال لي اواه. يوتيوب ما يدخلش، قال لي اواه. واش مالا؟ قال لي فيه حرف زاد زايد اسمه سامسونج، اس برك يولي سامسونج. قلت له مريقل الله يربح انا بصح تريقلنا في السومه تاعو. كان عندي تليفون وسرقوه قبيله تعرف كدا منا من هي. المهم قريب كام دولي باطل، يحسب لي التليفون هذا ب100,000 برك، درته في الجيب وجيت رايح للدار. وانا في الطريق رايح للدار قاعد نخمم واش داروا في الغدا اليوم، لقيت واحد لابس تريكو تاع نايك كان فايت من هيه، كايا غرت منه رحت بان نحوس كيما هو، كان مكتوب في التريكو تاعو just do it، يسمى فقط يفعلها. شغل قال لي روح حوس على التريكو هذا برك. دخلت الحانوت كان مصور فيه تصويره تاع نايك، مع الدخله لقيت واحد خارج بواحد التريكو مكتوب فيه نايكو. المهم كملت قد قد رحت لهذاك اللي يبيع قلت له اعطيني تريكو مكتوبه فيه هذيك just do it كيما اللي لقيتو برا قبيل. ايا راح يحوس في الكراطن هادوك صوت النيلو كدا منا من المهم جاب لي واحد التريكو مكتوب فيه just do it واسمو نايك وب prix مليح. تنمو ال prix مليح بزاف. كي مديت له الدراهم قال لي ما عنديش صرف، راه عند الحانوت هذا اللي يبيع الاديداس قدامنا، صرف وروح خلصني. دخلت لتا الاديداس لقيت زوج يهضروا لتم، واحد فيهم لابس basket مكتوب فيها ايدز، عرفتو بلي هو مول المحل. رحت ليه قال لي اواه هاني ماشي انا، هاني جيت نشري برك. دورت à gauche شفت sacoche مكتوب فيها اددداس، دورت à droite شفت ظهرو تا واحد لابس فيستا اسمها داسابي، هبطت راسي لتحت شفت كابا اسمها ابسيدس، طلعت راسي الفوق شفت بلاكا مكتوب فيها اديسكو. هي déjà صح في الثلاث علامات هادوك الكتيبه هذيك ما تهمش، الاسماء هادو ماشي مهمين. هيا ظهر مول الحانوت هو هذاك اللي لابس فيستا اسمها داسابي، قال لي واش تحتاج؟ قلت له قال لك تاع نايك صرف لي. هيا صرف لي، عاود رجعت للحانوت تاع نايك ورا لي واحد ال basket قال لي هادي درناها جديده انا وتاع الاديداس اسمها نايك اديداس، شغل تعاون collaboration، تفرح كل ما يجوا notification ماشي اكس بي Californication. المهم وهو يهضر هبطت عيني ال basket تاعو لقيتو لابس واحد ال basket اسمها كايك، عاود طلعت عيني قال لي هذه الكاسكيطه ثاني درنا تعاون وخرجناها كاسكيطه اديداس ونايك. كان في الحيط حدا الكاسكيطه معلق تريكو اسمه نوك. خلصت وخرجت وانا نمشي ضربتني الشمس. قلت في راسي ما كاش حاجة تقدر تنتقم بها من الشمس هذه كما كي تشرب قرعه كوكا باردة تحتها. دخلت لواحد المواد غذائية كان بعيد على الطريق، الموقع تاعو غير استراتيجي ما يقدرش يبيع فيه مليح. لقيت قرعه فيها ما لونه كحل و ticket احمر مكتوب بالابيض اسمو كاكاك، اسمها نفس المواصفات تاع كوكا كولا. شريتو وخرجت. يدخل واحد لابس لاكوست راح يشري TNT، اواه ماشي لاكوست، low cost، سما سومه هابطة. وانا قدام ال supérette في الطريق هذيك فات عليا واحد الطوموبيل مكتوبة فيها مرسومه فيها Air Jordan سمين. ايا ما قعدتش انا بلاصتي نشرب في كوكا كولا هذيك اللي شريتها با ما نوليش سمين كيما ال Air Jordan هذاك. ايا هذاك مول الطوموبيل قارا حدا المقود تاع الطوموبيل تاعو كان محطوط واحد التليفون iPhone بصح تاع البطوات تاع القفالي. ايا هذاك اللي كان لابس تريكو تاع لاكوست خرج وراح عند صحابو اللي لابسين كيفو، واحد فيهم لابس تريكو تاع لاكوست بصح هذاك التمساح جاي مداير كيما العقرب. قادر تكون الشركة تاع لاكوست راح ديرها جديدة في الشعار تاعها ولا كش حاجة هكا. وصاحبو اللي هدا كان لابس تريكو ابيض وفيه تصويره تاع لاكوست ومكتوبه la croc، بصح التمساح مخرج لسانو، هي اسمها تمساح crocodile بالفرنسي شتو كيفاه. وصاحبهم كان لابس تريكو تاع لاكوست ثاني بصح فيه فهد يجري، بالك هذا تعاون بين لاكوست وبيما هذيك. واحد كان مريح بعيد عليهم وحط كاسكيطه فيها التمساح تاع لاكوست normal هذا بصح مكتوب فيها لاكتوس برك، هذا ما كان.